السلام عليكم محبين البيتزا. خليكم معنا بهيدي الوصفة لأنه وصفة بيتزا، ولكن مش أي بيتزا. اليوم البيتزا طرية جدا، يعني العجينة رح تكون سوبر طرية. نكهتها باللحمة، رح نعمل صلصة مع اللحمة كمان رائعة مميزة. رح نفرجيكم كيف رح نحشيها عن الجوانب بطريقة سهلة تنفعكم، عملية ورائعة جدا. خليكم معنا، انزلوا واشتركوا أسفل الفيديو وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل وصفاتنا الجاي، وخلينا ننطلق لنعمل هيدي الوصفة الشهية. عندي وعاء عميق بدي أوضع فيه الحليب الدافئ الفاتر، وأيضا بدي أرجع أضيف فوقه عندي اللبن أو الزبادي بحرارة الغرفة، كمان رح يكون زيت الزيتون، وأيضا بدي أرجع أضيف السكر، وفوق الخميرة الجافة الفورية اللي بتتفاعل بسرعة. وبدي أحرك هيدي المكونات بشكل جيد. بداية ما بحاجة ريحها لأنه الخميرة عندي فورية، ومن بعدها بدي أرجع ضيف الطحين. طبعا رح نضيف الطحين متعدد الاستعمالات، عم نستعمل رح نضيفه دفعة وحدة، ومنضيف بعدها الملح. وبدنا نرجع نحرك هيدي المكونات بداية بالوعاء، وبنرجع بنقلبها على الطاولة. وإذا عم نشتغل على عجانة بنعجن فرد مرة. إذا بنحرك هيدي المكونات وبنرجع بنحط العجينة على الطاولة وبنبدأ بعجنها لمدة من 4 ل4 دقائق ونص تقريبا، لتصير عندي طرية وجاهزة. شوفوا عندي طريقة العجن هيدي على اليد جيدة جدا. هلا عجينتنا صارت عندي جاهزة. طبعا بدي خمرها بنفس الوعاء، برش شوية طحين، وبدي ارجع احط هيدي العجينة، سكر عليها بشكل جيد واتركها تتخمر 45 دقيقة بحرارة الغرفة. بهذا الوقت فينا نحضر فنجان قهوة إذا بتحبوا القهوة، وبتكون عندي خمرة العجينة. على فكرة، محبين البيتزا، أصحاب البيتزا الرقيقة، البيتزا الإيطالية، البيتزا اللي بدكم إياها، أسفل الفيديو رح أكتب لكم روابط لعديد من وصفات الفيديا المتنوعة والمختلفة بالعجائن، فيكم تلاقوها، وكل وحدة إلها اسم مخصص لها. بتختاروا اللي بدكم إياها وبتشوفوها وبتطبقوها. هلا عندي مقلاية بدي اوضع بقلبها زيت الزيتون. هلا نحن عم نعمل صلصة البيتزا اللي مع اللحمة. ما عم نعمل صوص بولونيز، انما عم نعمل صوص قريب لها مع اللحمة طيب كتير. بضيف البصل والثوم، وبدي ارجع اضيف الاوريجانو، وبدي ارجع اضيف الحبق الجاف. هون في استعمل حبق طازج، انا بدي اقلي الحبق والاوريجانو بداية لخلي طعمتهم تبين اكتر بالوصفة. منقليهم تقريبا لمدة دقيقة ونص على نار خفيفة، وبنرجع بنضيف لحم البقر بدون دهن. هلأ بدي ابدأ بتقليب هيدا اللحم ليستوي عندي تقريبا على نار متوسطة. من بعد ما يستوي عندي اللحم بضيف صلصة الطماطم أو عصير الطماطم المصفية والمقشرة والجاهزة عندي من السوبر ماركت، وبضيف معها الماء. وبدي ارجع اضيف شوية سكر لخفف الحدية من الصلصة من الطماطم، وشوية ملح. وبدي احركن على نار خفيفة واتركن يتخثروا عندي تقريبا لمدة دقيقتين. بدي رش شوية طحين. اول شي بشقفة رطبة بشيل الطحين. هلا هيدي العجينة جهزتها، بدي ارجع اتركها بس ترتاح 5 دقايق لا تنرق عندي بشكل اسهل. بعد ال5 دقايق بباشر برقة ضيف شوية الطحين عليها، وباشر برقة بشكل جيد. هيدي العجينة صارت عندي جاهزة. شوفوا سمكتها، بحط الصينية لازم تكون
اوسع من الصينية، لانه هلا بدي ارجع احط العجينة فوق الصينية. هلا بدهن شوية زيت زيتون على الصينية، بشكل جيد عن الجوانب ايضا، وبشيل الصينية وبحطها وبفرد عليها العجينة. هلا بوزع العجينة بشكل جيد وبخليها تاخد حجمها مثل ما عم بتشوفوا عندي بالفيديو. شوفوا الجوانب كيف عم نزلها لتحت، تقريبا مثل كأنه عم بستعمل عجينة تارت وعم بعملها تارت. هلأ بسكين بشيل الزوايد وبستعملهم لاستعمالات أخرى. شوفوا كيف صارت عندي مرتبة. هلأ عندي جبنة موتزاريلا مبشورة، بدي ضيفها بهذا الشكل، يعني بضيفها على الزوايا وبكبسها شوي. وبدي اعمل شغلة، بدي ادهن الاطراف بالماء لتلتصق عندي العجينة من فوق ومن تحت، يعني مطرح التسكير. هلا بشد العجينة بكبسها شوي وبرجعها لورا، بكبسها شوي وبرجعها لورا. واخيرا بدي اتأكد انه سكرت عندي بشكل جيد واخذت حجم الصينية. هلا عندي بدي مد هيدي الصلصة الرائعة الشهية الغنية بالطعمة. يفضل جبنة الموتزاريلا تكون كاملة الدسم لتدوب عندي، يعني نسبة الدسم المقصود فيها تكون عالية. بضيف الذرة هون حسب الرغبة، فيكن تكملوا، ولا حضيف الفليفلة الخضراء فوقها. طبعا فليفلة حلوة هون عم نضيف. هون بدي اعمل شغلة كمان، بدي اضيف جبنة تشيدر اللي بتعطيها نكهة زيادة ولون رائع بالفرن. وبدي ادهن اطراف العجينة بالزيت، هيك بتتحمر عندي وبتعطي كمان لون احمر رائع جميل جدا. طيب هلا هيدي البيتزا صارت عندي جاهزة، بدي ادخلها على الفرن. بشعل الفرن من الاعلى والاسفل، درجة الحرارة 200. بحطها بالكعب للصينية تقريبا 7 دقايق بالكعب ليتحمر كعبها، لانه مهم جدا انه تتحمر عندي من تحت اولا. برجع بعدين بحطها بنص الفرن تقريبا شي 4 5 دقايق لتتحمر عندي وتستوي، والبيتزا بتكون عندي جاهزة. هلا بدهن اطراف هيدي العجينة بزيت الزيتون لاعطيها لمعة جميلة وبقدمها. بسم الله. هيديك الحلقة كان فيها شرشرة، هالحلقة شو بيكون فيها؟ عملنا وصفة برجر طيب كتير هيديك الحلقة. واو. حطينا كبيس عليها، جربوا الكبيس هيك بس تخلص رشوا عليها كبيس، كبيس خيار، رح تكون رائعة. مم. شوفوا، شي كتير كتير لذيذ، يعني عن جد لازم تجربوا هيدي الوصفة، مليئة بالنكهة.
صوص كتير طيبة، عجينة ما تتخيلوا قديش طرية، محبين العجينة الطرية. شو بدي أقولكم مشاهدينا، شي رائع. جربوها، اعملوها لضيوفكم لأولادكم. أنا بعرف الأولاد بحبوا البيتزا الطرية وهيك الفلافي. جربوها واعطوني تعليقاتكم وشاركوها، وإلى اللقاء إلى حلقة مقبلة من مطبخ شيف أحمد.